Antidote administered. تنتشر بشكل كبير نظرية المؤامرة التي تقول إن ناسا حاكت للعالم خدعة كبرى، وأنها زورت ليلتها بشأن وصولها إلى القمر بعد أن صورته على الأرض وفي منطقة بألاسكا، كما تذهب إحدى الروايات، أو في المنطقة 51 الشهيرة، فقد انتشرت بمرور الزمن بشكل واسع. إلا أن اللافت أن الشكوك في إمكانية وصول ناسا إلى القمر 6 مرات بين عامي 1969 إلى 1972 انطلقت شراراتها الأولى من الولايات المتحدة ذاتها. وبعد وقت قصير من أول رحلة لهذه السلسلة التي توقفت تماما منذ عام 1976، بدأ ذلك بشكل واسع منذ عام 1970 بصدور كتاب لعالم الرياضيات الأمريكي جيمس كريني بعنوان هل هبط الإنسان على القمر؟ ثم تكاملت تلك الشكوك الرافضة للروايات الرسمية عن الرحلات الفضائية الأمريكية المأهولة للقمر بكتاب آخر يحمل عنوان نحن لن نذهب بتاتا إلى القمر، صدر عام 1976، وجنى صاحبه بالكيسين من ورائه أموالا طائلة. وعكف الكثيرون ومنهم بعض المختصين في تفحص ورصد صور ناسا الثابتة والمتحركة عن تلك الرحلات ليخرجوا ببراهين تدحض صدقية الولايات المتحدة وتظهر ما يصفونه تفننها في التزييف وصناعة الكذب، لتحقق لنفسها انتصارا ساحقا في زمن السباق الفضائي المحموم مع الاتحاد السوفيتي. فمن العلم الذي يرفرف على سطح لا ريح ولا نسمات فيه، وقفزات الرواد الواهنة على سطحه التي لا تتوافق مع جاذبية القمر الأقل 6 مرات من مثيلتها على الأرض، وظهور ظلال في اتجاهات مختلفة، إلى غير ذلك من التفاصيل الصغيرة والكبيرة. وتصل شكوك البعض إلى الدفع نهائيا بعدم إمكانية القيام برحلات مأهولة في ذلك الوقت لعدم كفاية التقنيات الضرورية، مرورا باستحالة عبور رواد الفضاء بحزام الأشعة القاتلة حول القمر، وبتفاصيل علمية أخرى يصعب على غير الخبراء فهمها. ويطالب بعض المتحمسين لنظرية المؤامرة الأمريكية القمرية بأن يتم توجيه المناظير الفلكية نحو أماكن هبوط الرحلة الأمريكية المأهولة، ولا سيما الرحلة الأولى التي تنصب الشكوك عليها أكثر من غيرها لكشف المستور. إلا أن قوة هذه المناظير لا تسمح حتى الآن بتحقيق هذا الهدف. ولسوء حظ هؤلاء بالمقابل ظهرت عام 2009 أدلة تؤكد وصول الأمريكيين إلى سطح القمر، إذ رصدت صور مستكشف القمر المداري الآراء آثارا للرحلات الأمريكية المأهولة، بل ولآثار أقدام الرواد، وعربة تم استعمالها في التنقل على سطحه. وأعلن راكاش توشوهان وهو خبير بارز في وكالة الفضاء الهندية أن مركبة تشاندرايان 1 تمكنت من استقبال صور تظهر آثار رحلات أبولو الأمريكية المأهولة، وهو الأمر ذاته الذي أكده مسؤولون فضائيون صينيون عام 2012 استنادا إلى معلومات المسبار تشان 2. ويؤكد عدد من علماء الفضاء والرواد الروس أن الروايات القائلة بأن الأمريكيين لفقوا رحلات أبولو المأهولة لا يعتد بها. ومن أحدهم مثلا رائد الفضاء إكسيليونوف في ذات الوقت، إلى أن بعض مشاهد الهبوط على القمر صورت فعلا في استوديوهات بهدف ربطها بالأشرطة الأصلية لإعطاء صورة متكاملة لتلك الرحلات، وقد تكون هذه من إحدى الأخطاء الجسيمة لوكالة ناسا آنذاك،
لأنها تعتبر الآن من الأشياء التي يعتمدون عليها الرافضون وحتى أصحاب فكرة الأرض المسطحة. ويشارك رائد الفضاء الروسي يورغي غريتشكو زميله في هذا الرأي، وهو يصف نظرية المؤامرة بأنها مثيرة للسخرية، قائلا إن تلك الرحلات حصلت فعلا، مضيفا: نحن نعلم ذلك بشكل دقيق تماما. ويمكن أن نقول إن الخبر اليقين بشأن هذه القضية المزمنة قد أتى به العالم السوفيتي الروسي قسطنطين فيوكتستوف، وهو رائد فضاء بارز ومصمم مركبات فضائية. جاء ذلك في كتابه مسار الحياة بين الأمس والغد بهذه العبارات: التقطت أجهزة الاستقبال التابعة لنا الإشارات من مدار القمر من المركبة أبولو 11 والمكالمات ومشاهد الخروج إلى سطح القمر. ولعل تلفيق مثل هذه الخدع لا يقل صعوبة من تنفيذ رحلة حقيقية، إذ كان يتوجب مسبقا إنزال معدات الإرسال التلفزيوني على سطح القمر واختبار عملها من الأرض. وكان يتعين في أيام الرحلة الافتراضية إيصال معدات بث الإشارات الراديو إلى القمر لمحاكاة عملية الاتصالات بين أبولو والأرض على طول مسار الرحلة إلى القمر، وهذا معقد جدا ومضحك. ربما أن يرضى البعض عن هذه الأدلة والشهادات من ذوي الاختصاص، ومن المفترض هم أنداد لوكالة ناسا، وسيصر على الاحتفاظ بشكوكه وتغذيتها أكثر فأكثر بمزيد من المبررات والحجج، وناسا ذاتها لا تمانع في ذلك. فقد أعلنت عام 2009 أن التسجيلات المصورة الأصلية للهبوط الأول على القمر وتضم 45 فيلما قد ضاعت. ومن المحتمل أن يكون هذا الغموض مفيدا للوكالة وحكومتها بشكل ما، ولعله يمدهم بإحساس أكبر بالراحة والرضا. ومن يدري قد تكون لديهم مصلحة من تغذية لمثل هذه الشكوك أو الأسباب، والتي ذكرتها في المقطع الذي يظهر أعلاه. على العموم، من يصر على عدم صعود ناسا إلى القمر هو ليس مشكلة تفكير منطقي، وله علاقة بعلم غزير جعله يضع معادلات معقدة لكي يكتشف كذبة الوكالة. للأسف الكثير ينفي كل هذا، لأنه يعتقد أن صعودها يتعارض مع معتقده الديني، وهذا ليس له أي علاقة إطلاقا. لكنه قد يهدم فكرة الأرض المسطحة، لأن صعود ناسا إلى القمر يعني أنها أخذت صورا لكوكبنا، وهي موجودة على الإنترنت لمن يريد أن يشاهد. وهذا في حد ذاته يضع فكرة صعود ناسا إلى القمر أمام حشد كبير من مناظري وأصحاب الأرض المسطحة لكي يرفضونها. إذن لدينا صور لآثار رواد الفضاء لوكالة ناسا على سطح القمر، ومن جهة محايدة وهي لمستكشف القمر المداري الآراء الهندي. وقام الخبير بارز في وكالة الفضاء الهندية بإدلاء بشهادته أن هناك فعلا أثار أقدام وعجلات عربة ورايات في عدة مناطق على سطح القمر. لدينا صور مستكشف القمري المسبار الصيني تشان 2. لدينا شهادات أنداد أمريكا ووكالة الفضاء ناسا، وهم رواد فضاء روسيين. كما أضيف أن هناك لمن لا يعلم توجد مرايا وضعهم رواد الفضاء لوكالة ناسا على سطح القمر، يتم التصويب عليهم ضوءا ليزري من هنا على الأرض، والغرض هو حساب المسافة التي يبتعد بها القمر على الأرض كل عام، وهي 3 سنتيمترا. كيف وصلت تلك المرايا إلى سطح القمر؟ إذا كانت كل هذه الأدلة لا تجعلك تعيد التفكير على الأقل في إمكانية وصول البشر إلى قمر، فأنت فعلا انتقلت من وجهة نظر إلى الدogmaتية، حيث يتعصب فيها الشخص لأفكاره الخاصة لدرجة رفضه الاطلاع على الأفكار المخالفة وإن ظهرت له الدلائل.
تجد مراجع هامة في صندوق الوصف إذا أردت التعمق أكثر.